شاب دون 36 من عمره بقيادة جيش جرار قوامه نحو 120 ألف من خيرة جنود وفرسان إمبراطورية المغول. وقد توجه الجيش بأمر من الإمبراطور مونوكو خان لإقضاء قلاع الطائفة الإسماعيلية ثم إخضاع الخلافة العباسية ومدن الشام وصولا إلى مصر. ليلقب هذا الشاب بإعصار جهنم إنه القائد المغولي هولاكو خان ابن الإمبراطور المغولي تولوي ابن جنكيز خان المولود عام 1217 من تنتمي لأحد قبائل الترك. تلقى هولاكو تعليمه على يد كاهن مسيحي، ومع ذلك لم يدخل هولاكو في الدين المسيحي أبدا، وبالرغم من أنه لم يكن مسيحيا إلا أنه كان مواليا لهم وكان يدعمهم ويحميهم. كانت أمه وزوجته نصرانيتين، وكان هو ووالده تولوي على الديانة المغولية وهي الوثنية. وهولاكو هو أحد الإخوة الأربعة أبناء تولوي، وهم الذين سادوا إمبراطورية المغول فترة طويلة، وفي عهدهم بلغت الإمبراطورية ذروة توسعها، حيث قاد هولاكو جيوش المغول بأمر من أخيه الإمبراطور مونوكو خان الذي تولى الحكم بعد والده تولوي، حيث احتل هولاكو بجيش يزيد عن 100 ألف مقاتل معظم مناطق جنوب غرب آسيا، مدمرا عاصمة الخلافة العباسية بعد أن قضى على جماعة اللور وطائفة الحشاشين في أراضي إيران. كانت حياة هولاكو العسكرية مليئة بالمشاهد الدموية والانتصارات المرعبة، لكن تصدرت تلك المشاهد والحروب مشهدي دخوله وجيشه بغداد عاصمة الدولة العباسية آنذاك، وهزيمته المخزية أمام جيش مماليك مصر بقيادة سيف الدين قطز. دخل هولاكو وجنوده بغداد سنة 1258 بعد أن قاومت حاميتها دون أي جدوى تذكر، وعاث المغول في بغداد خرابا وارتكبوا فيها جرائم تقشعر لها الأبدان، فقتلوا وسبوا النساء وخربوا المباني وحرقوا المنازل والأسواق. وكان في بغداد مكتبة ضخمة تحتوي نفائس الكتب التي جمعت من مختلف بقاع العالم الإسلامي. أحرق المغول بعضها وألقي ما تبقى من المجلدات في نهر دجلة حتى تغير لونه من الحبر الذي في الكتب. أما الخليفة العباسي الأخير فقد لقي من هولاكو وجنوده مصيرا بائسا، وضرب بالعصا حتى مات. وقد تردد خبر اجتياح بغداد ومقتل الخليفة كالزلزال في العالم الإسلامي. وبعد فتح بغداد وبعدها الشام عزم هولاكو على غزو مصر، وأرسل يتوعد ويهدد قطز سلطان مصر آنذاك ويطالبه بالاستسلام، وكان في رسائله من السخرية والاستهزاء بالمسلمين وقطز وجيشه، ما دفع قطز إلى تمزيق الرسائل وقتل رسل هولاكو وتعليق رؤوسهم على أبواب القاهرة ردا على إهانات هولاكو وأيضا لرفع معنويات المسلمين. وبالفعل جهز سيف الدين قطز الجيش وقرر الخروج لملاقاة المغول خارج القاهرة كي لا يحاصروها كما فعلوا ببغداد. وأثناء سير جيش المغول صوب مصر عاد هولاكو بشكل مفاجئ إلى إيران بعد وفاة أخيه تولوي، وتابع صديقه كتبغة المسير إلى مصر، والتقى الجيشان في معركة عين جالوت بفلسطين، فاستبسل المماليك في القتال ونفذوا خطط المظفر قطز بإحكام، فتمكنوا من إبادة جيش المغول بشكل كامل قبل أن يتابعوا المسير لتحرير جميع مدن الشام. ومن المفارقات العجيبة أن هذا القائد الذي أفنى أعظم مكتبة بالعالم في وقته وقتل آلاف العلماء هو نفسه اشتهر بحبه للعلم والفلسفة وتأثره الشديد بحضارة بلاد فارس، وأنه كان يصحبه في مجلسه علماء مسلمين وفلاسفة وحكماء. حسب بعض المصادر مات هولاكو إثر إصابته بمرض الصرع، وهناك رواية ثانية تقول أنه بعد أن انتصر عليه الظاهر بيبرس وإثر الهزائم والخسائر المتتالية حزن هولاكو حزنا شديدا وأصيب بجلطة في الدماغ ومات على إثرها.